السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم معكم معقودة. كنحتاجو نص كيلو ديال البطاطا حمراء، شوية ديال الملحة، شوية ديال الخل. كنديرو بطاطا تسلق. من بعد ما كتسلق البطاطا كنقشروها، تنمعسوها بالفرشيط، كنمعسوها مزيان ما يبقاوش عندنا دوك الطريفات فيها. من بعد كنضيف واحد المكون كيجي فيها زوين. كنحتاجو معلقه كبيرة ديال الفرماج. اللي ما عندهاش هاد الفرماج يمكن تعوضو بالجبن مثلثات، حتى هو كيجي فيها زوين كيعطيها مذاق زوين. كنحتاجو في العطريه شوية ديال التحميره، شوية ديال القزبر يابس، شوية ديال البزار، شوية الملحة، شوية ديال الخرقوم، شوية الهريسه. من بعد كندوزو البطاطا ديالنا كنكوروها بين يدينا وكنبسطوها. كنبقاو على هاد الطريقة حتى كنكملوا الكمية ديالنا كاملة. من بعد ما كنكملوا الكمية كلها كندخلوها للثلاجه وكندوزو نحضروا الخليط اللي كنديروه اللي كندوزو فيه البطاطا. كنحتاجو شوية الطحين، شوية البزار، شوية الخرقوم، شوية التحميره، شوية ديال القزبر يابس، sachet ديال خميره الحلويات، والماء كنبقاو نضيفوه بشوية بشوية حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون ما ثقيل ما خفيف، كيكون بهذا الشكل هذا. من بعد ما بردت لينا البطاطا مزيان كندوزوها في هذا الخليط. كنكونوا سخنا الزيت مزيان، هذا هو السر باش كتجي المعقوده ديالنا زوينة. كنسخنوا الزيت مزيان، هانتوما كتشوفوا غنقلبها قدامكم، كتقلب بكل سهولة، ما كتلصق ما حتى شي حاجة. هذا هو السر ديالها باش تجيكم معقودة زوينة وما تمحنكمش في الطياب ديالها. نتمنى تعجبكم الطريقة وتجربوها. وهذا هو الشكل ديالها بعد ما طابت، كتجي زوينة وفيها واحد القرمشه رائعة.